مدينة كشمر في إيران بالقرب مع الحدود مع أفغانستان، أعلن الجيش الإيراني إنزال طائرة من نوع RQ-170 الأمريكية، حيث تجاوزت هذه الطائرة الحدود الإيرانية. وهذه الحادثة حدثت عام 2011، حيث قامت القوات الإيرانية بالتشويش على نظام الطائرة والتحكم بها. وبعد 8 سنوات من هذه الحادثة قامت إيران بإسقاط طائرة استطلاع أمريكية مسيرة بصاروخ أرض جو، وكان الرد الأمريكي غير تقليدي هذه المرة، حيث قام الرئيس الأمريكي دونالد ترامب بإعطاء الإذن للقيادة السبرانية الأمريكية US Cyber Command أن تشن هجمات سبرانية على إيران. أحد هذه الهجمات استهدف أجهزة كمبيوتر تستخدم لإدارة عمليات إطلاق الصواريخ. الهجوم الآخر استهدف منصة تجسس إيرانية مكلفة بمراقبة السفن التي تعبر مضيق هرمز. البعض يتساءل: ما هي الهجمات السبرانية وأنواعها؟ وكيف يمكن لشخص جالس أمام الحاسوب أن يشن هجمات على مؤسسات حكومية أو مؤسسات قطاع خاص أو حتى على أفراد؟ وما هو التأثير لهذه الهجمات على الاقتصاد كدولة وعلينا كأشخاص؟ للجواب على هذه الأسئلة أنا محمد وحيد، السلام عليكم ويلا بينا. معظمنا يعلم أنه في الجيوش القديمة كانت السيطرة الكبرى في صالح من يسيطر على البحر أو البر، فالدولة التي كانت تمتلك أساطيل بحرية ضخمة أو جيوش ضخمة تكون تقريبا مسيطرة على كل شيء. بعدها دخلت مرحلة السيطرة الجوية، فظهرت أسراب طائرات ضخمة ومتنوعة. ثم بعدها دخل عصر الصواريخ قصيرة المدى والعابر للقارات. وبعدها في الثمانينات والتسعينات بدأ عصر الفضاء. ثم بعد ذلك آخر 20 سنة دخلت الطائرات بدون طيار التي تسمى درونز، والصواريخ الجوالة التي لا زالت تستخدم ومستمرة حتى الآن. ويبدو أن الأمور تتغير والتقنيات تتغير والاستراتيجيات تتغير مع مرور الوقت. ففي ظل ما شهده العالم من تطور علمي وتكنولوجي كبير، اتجه العالم نحو نوع جديد من الحروب، وهي حرب السبرانية سايبر ويرفير أو حرب المعلومات. وتعد نوع من الحروب الخطيرة والفتاكة، لأن الجهات التي تقوم بها مجهولة. فمثلا قد تتعرض الدول لهجوم سبراني دون معرفة الفاعل، وقد لا تعلم به إلا بعد حدوثه. فالهجمات التي تحدثت عنها منذ قليل والتي حصلت بين أمريكا وإيران اسمها هجمات سبرانية سايبر أتاك. لكن قبل الحديث عنها يجب التنويه أن الكثيرين يعتبرون الحرب الإلكترونية هي نفس الحرب السبرانية، ولكن هنا يجب التوضيح أن الحرب السبرانية تشكل جزءا من الحرب الإلكترونية. تأخذ الحرب الإلكترونية طابعا عسكريا أكثر في المعارك بين القوى العسكرية. فالحرب الإلكترونية Electronic Warfare هي مجموعة من الإجراءات والمنظومات الإلكترونية التي تستخدم من أجل استطلاع الإشعاع الكهرومغناطيسي الصادر من منظومات العدو المختلفة، مثل إشارات الرادار، من أجل التأثير عليها عبر منعه أو حرمانه أو تقليل استخدامه لهذه المنظومات. ويعود تاريخ الحرب الإلكترونية إلى بداية القرن العشرين. كان أول توثيق للحرب الإلكترونية أثناء الحرب الروسية اليابانية بين عامي 1904 و 1905. بينما الحرب السبرانية هي نوع من أنواع الحرب الإلكترونية، تشن عبر الإنترنت وتسمى بهجمات سبرانية. طبعا أغلب الأحيان عبر الإنترنت، أحيانا خارج إطار الإنترنت الأونلاين، ممكن تكون أوفلاين. فالهجوم السبراني هو هجوم إلكتروني يهدف إلى تغيير أو تعطيل برامج أو تدمير معطيات أو سرقة معلومات أو اختراق أنظمة التحكم بهدف إحداث أضرار في أنظمة وبرامج الطرف الآخر. قد يكون المهاجم شخص أو مجموعة أشخاص أو حتى مؤسسة حكومية. كمثال بسيط جدا عن الحرب السبرانية هي رسالة إيميلات إلى فئة من الناس أثناء الانتخابات تحتوي على معلومات مغلوطة أو موجهة أو صور مفبركة عن أحد المرشحين بالانتخابات. وهذه أبسط أساليب وأسهلها، وقد تطور إلى محاولة الولوج إلى سيرفرات نتائج انتخابات للتلاعب في النتائج، وأحيانا تتطور إلى مهاجمة سيرفرات البنوك ومؤسسات ووزارات الدولة بغرض التأثير على خدمات ومؤسسات الدولة. وسنوضح لكم الأمثلة فيما بعد. بالنسبة لمصطلح السبرانية، ذكرت في قصة قصيرة لكاتب ويليام جيبسون، وظهرت الحرب السبرانية بشكل أكثر توسع في عام 2003 عندما قام قراصنة صينيون بسرقة معلومات تخص الأمن القومي الأمريكي وبيانات وتصميم طائرات أمريكية. وأثناء البحث بموقع دراسات الاستراتيجية والدولية CSIS في واشنطن الولايات المتحدة الأمريكية، وجدت لديهم ملف PDF يعرض الحوادث والوقائع السبرانية منذ عام 2003 وحتى وقتنا الحالي.
كما أنهم يقومون بإضافة أي حادثة جديدة. طبعا رابط الملف موجود في الوصف، لكن لنذكر بعض الهجمات الأكثر تأثيرا. أولها هجمة سبرانية إسرائيلية على منشأة ناتنز الإيرانية لتخصيب اليورانيوم، وذلك في عام 2021، حيث تم تعطيل أجهزة الطرد المركزي وقطع التيار الكهربائي للمنشأة. ثانيا في عام 2015 قامت مجموعة روسية تطلق على نفسها اسم ساند وورم باختراق شبكة الكهرباء الأوكرانية وتعطيلها. في عام 2009 تمكن متسللون صينيون من اختراق خوادم شركة جوجل، وتمكنوا من الوصول إلى قاعدة بيانات تحتوي على معلومات سرية حول الجواسيس والوكلاء الخاضعين للمراقبة من قبل حكومة الولايات المتحدة الأمريكية. نتائج الحرب السبرانية قد تكون شبه كارثية، لكن العملية نفسها أحيانا تكون بسيطة. فعلى سبيل المثال في عام 2009 تم إسقاط طائرة تابعة للبحرية الفرنسية بسبب أن شخص من البحرية وضع فلاش ميموري بأحد الأجهزة، والفلاش كان يحتوي على فيروس. وبنفس العام أيضا قيل أن في العراق لابتوب شخصي بسيط تم استخدامه لاختراق الطائرات الأمريكية بدون طيار ومراقبة كاميراته. طبعا أنواع الهجمات السبرانية كثيرة، حوالي 20 نوع. لهذا السبب سوف نتكلم عن أكثر الأنواع المستخدمة بين الدول أو الشركات، وباقي الأنواع يمكنكم الاطلاع عليها من الرابط بالوصف. باختصار، النوع الأول هو هجوم البرامج الضارة ميلوير أتاك، وهي عبارة عن أشكال متنوعة من الفيروسات تستطيع أن تقوم بكل أنواع التخريب، مثل تخريب ملفات بياناتك أو الاستيلاء عليها، أو تخريب ملفات نظام التشغيل، أو حتى منعك من الوصول إلى بياناتك، مثل برامج الفدية الخبيث الذي يعمل على مقايضة معلوماتك وبيانات الضحية مقابل المال. لكن كيف تصل هذه البرامج الضارة لحاسوبك؟ هذا يلزم أن نوضح النوع الثاني من الهجمات السبرانية، وهو التصيد الاحتيالي فيشينج، ويعتبر النوع الثاني الأكثر انتشارا بحسب تقارير عام 2020 حتى هذا اليوم، وهو من الطرق والأساليب التي يتبعها المبرمج لتثبيت البرامج الضارة على الحاسوب. والنوع الثالث هو حقن لغة الاستعلام المهيكلة. بهذا الهجوم يقوم المهاجم بحقن البرامج الضارة بداخل سيرفرات تستخدم برامج SQL. هذا تكون عادة تستخدم SQL وهي خاصة بالشركات كداتا سنتر. الآن ما هو خطورة الهجمات السبرانية؟ هل هي هجمات بسيطة مثل تخريب موقع إلكتروني للتسلية والسخرية من قدرات الطرف الآخر، أو أن هناك نتائج خطيرة لهذه الهجمات؟ الجواب هو أنه غالبا الهجمات التي تحصل بين الدول يكون مخطط لها، يعني وراءها جيش إلكتروني، وراءها مؤسسات، معاهد، عدد كبير من الناس يعمل على هذا الموضوع، ولديه خبرات في مجال البرامجيات والهجوم الإلكتروني. مثل ما موجود محطات صواريخ موجهة وجاهزة للرد بأي وقت، أيضا يوجد منصات إلكترونية، مراكز فيها ناس، عدد كبير من الناس، وسيرفرات وكمبيوترات كثيرة وناس خبراء تستهدف العديد من الأنظمة حول العالم، جاهزة وتنتظر إشارة واحدة وضغطة زر. وطبعا هاي المراكز تابعة للحكومات بشكل عام. أما إذا أردنا الحديث عن الخسائر الاقتصادية التي تسببها الهجمات السبرانية، فإن أمريكا كشفت أن 85% من الهجمات الموجهة لها استهدفت قطاع البنوك الخاصة، والتي تتعرض لحوالي 10,000 هجمة قرصنة يوميا. يعني كل واحد يتدرب على هجمات القرصنة والهجوم الإلكتروني، حتى لو كان مراهق أو شخص هاوي، راح يجرب التجربة بالنسبة للبنوك، طبعا لأنه وراها أموال كبيرة. وكشفت أيضا أن مجموعة قرصنة كورية شمالية تحمل اسم بيجل بويز تمكنت سرقة الأموال من البنوك الأمريكية وبنوك دول أخرى بغرض تعويض بلادهم عن نقص الدولارات. وتشير تقارير إلى أن حوالي 6 تريليون دولار أمريكي هي خسائر اقتصادية حول العالم بسبب الهجمات السبرانية في عام 2021، ومن المتوقع أن يصل الرقم إلى حوالي 10 تريليون دولار في عام 2025. بالإضافة إلى ذلك يجب ألا ننسى أن القرصنة تضر بحقوق الملكية الفكرية. وعندما كشفت الصين عن طائرتها J-20 المحدثة، اكتشفت أمريكا أن جهاز الاستشعار الذي في الطائرة الصينية هو نسخة عن الذي في الطائرة الأمريكية F-35. يعني بدل تعب سنين وصرف المليارات وأبحاث وعلماء وجهد، القرصنة جابتها في فترة قصيرة وعلى البلاش. طبعا الجهات المذكورة بشكل عام بالهجمات السبرانية كثيرة، لكن أشهرها هي أمريكا، إيران، روسيا، الصين، إسرائيل. طبعا نتكلم على المستوى الحكومي. على المستوى الفردي أو المؤسسات أو الشركات فهي منتشرة في أغلب دول العالم. بعد هذه الأمور التي طرحتها عليكم،
أظن أنه أصبح التساؤل الأكبر لديكم هو: معقول كل هذه التكنولوجيا وتطور عند الدول ولا يستطيعوا أن يوقفوا الهجمات السبرانية والقرصنة؟ أنا راح أجاوبك. هناك تقنيات تساهم بتقليل نسبة تعرض الدولة لهذه الهجمات. حتى الآن لا توجد تقنية تمنع وتكشف حدوث الهجمات السبرانية 100%. والأغرب أنه شركة مهمة في هذا القطاع في الحماية طبعا، اللي هي اسمها FireA، وهي أشهر الشركات الحماية السبرانية في العالم والتي تلجأ إليها الحكومات لصد هذه الهجمات، أعلنت في ديسمبر 2020 أنها تعرضت للقرصنة. إذا ما الحل؟ هناك شيء يسمى الأمن السبراني Cyber Security، تتبعه الدول والشركات والأشخاص لتقليل تعرضها للهجمات السبرانية. والأمن السبراني هو فرع من فروع التكنولوجيا مهمته حماية الأنظمة والممتلكات والشبكات والبرامج من الهجمات السبرانية. وفي كل بلد متقدم تقنيا يوجد مؤسسات مسؤولة عن الأمن السبراني، وظيفتها الدفاع أو حتى الهجوم ببعض الأحيان، وسأعرض لكم البعض منها. مثلا في الولايات المتحدة الأمريكية توجد وكالة الأمن السبراني CISA. في إيران يطلق عليها مؤسسة الأمن السبراني باسم الجيش السبراني الإيراني. وعربيا السعودية التي حققت المرتبة الثانية عالميا والأولى عربيا بالأمن السبراني، والمؤسسات المسؤولة عنه تسمى الهيئة الوطنية للأمن السبراني NCA. وغيرها كثير من الدول التي تمتلك مؤسسات مشابهة. بالرغم من وجود إجراءات أمنية، ولكن لا يوجد تقنيات توقف الهجمات السبرانية 100% بشكل كامل، وإنما هناك تقنيات تقلل من نسبة حدوث هذه الهجمات أو تقوم بهجمات مضادة في بعض الأحيان. في الخاتمة، كما نعلم أن أجهزة الاتصال الذكية من كمبيوترات وأجهزة محمول وكمبيوترات داخل السيارات والطائرات والمعامل والمنشآت، كل هذه الكمبيوترات أصبحت حاجة لا يمكن الاستغناء عنها في إدارة هذه المؤسسات. وأغلب هذه البرامج والأجهزة يجب أن تتصل بالإنترنت، بمعنى أن كل جهة لديها القدرة، طبعا القدرة العلمية والبرامجيات، من خلال الإنترنت أو شبكات الاتصالات الوصول إلى أي جهاز أو كمبيوتر في العالم مربوط بالإنترنت. وحتى إن لم يكن مربوط بالإنترنت، وهنا سؤال كبير جدا: لماذا لا تقوم هذه المؤسسات بقطع الاتصال بالإنترنت عن هذه الأجهزة عند حدوث أي هجمة؟ طبعا بعض الشركات الصغيرة وبعض الدول وحتى الأفراد يلجؤون لهذا الحل. الجواب ببساطة: لأنك إذا قمت بقطع الاتصال بالإنترنت، مثلا بنك، فإن جميع عمليات البنك الإلكترونية من حوالات مالية وإيداعات وسحب وتوثيق عمل البنك ستتوقف أيضا. طبعا إن عزل الأجهزة قطع عن شبكات الإنترنت أو شبكات عالمية تؤدي لتوقف الخدمات وشللها، وطبعا هذا قد يؤدي إلى خسارة أكبر. المشكلة أن الجهات المهاجمة تطور يوميا برامجيات وأساليب جديدة، لذلك فإن إيقاف الهجمات السبرانية ليس سهل، والحل الوحيد لإيقاف هذه الهجمات هي التعلم وتطوير الثقافة الذاتية بكيفية استخدام أجهزة الحواسيب وحماية معلوماتها. أما بالنسبة للمؤسسات الكبيرة والدول، فالحل الوحيد هو إنشاء مؤسسات عملها الرئيسي مراقبة كل البيانات الخارجة والداخلة للدولة أو المؤسسات. لذلك كلما أسرعت بتطوير معلوماتك عن الأمن السبراني كلما كان أفضل لتحمي نفسك، وكما يقال: درهم وقاية خير من قنطار علاج. إذا كان لديكم أي اقتراحات أو تعليقات يرجى مشاركتنا بها ليستفيد الجميع. شكرا جزيلا والسلام عليكم.